Salam alaikum. Donc, une autre fois, donc notre deuxième séance d'aujourd'hui. Donc, FNAF, la partie support de transmission. Alors, même un support de transmission, يعني الكابل أو لا الفيل أو لا bien sûr sans fil لو كان إلا كان عندنا la transmission sans fil. شنو هو السيبور اللي غنستعملو في la transmission ديال les données ما بين deux machines dans un réseau informatique. OK? Donc, pour la définition, les supports de transmission peuvent être matériels, donc comme fil, câble, etc., ou immatériels, tels que les ondes, nos jets. يعني السيبور دو ترانسميسيون ديال لي دوني في الريزو يا اما غادي يكون شي حاجه هي فيزيك ماتيريال بحال الشكل ديال خيط كابل ريزو اكسيتيرا اولا ممكن تكون شي حاجه اللي هي immaterial يعني ماشي ماتيريال يعني شي حاجه ترونسبور اللي غيكون مثلا في الجو عبر الموجات مثلا دونك لي زوند الكترومغنيتيك البلوتوث الويفي دونك شي حاجه اللي ماشي خيط يعني لي دوني تيمشيو غير في الجو دونك شي حاجه اللي ما هياش ماتيريال سي اماتيريال تنظن واضح مزيان اذا غنحاولوا on va expliquer tout d'abord les types de support de transmission اللي هما matériels. Alors, les réseaux Ethernet sont toujours très utilisés malgré l'âge de ce dernier. À l'origine, seul le câble 10B5 existait. Aujourd'hui, on trouve des réseaux Ethernet qui utilisent les câbles 10B2, 10BT, 100B2, XXBF, etc. OK. إذا كاينين عندنا أنواع ديال لي câbles bien sûr اللي كيتستعملوا في لا تكنولوجيا ريزو ايثرنت اللي هي لا تكنولوجيا ريزو on va parler après des différentes technologies réseau qui existaient. Donc la technologie Ethernet c'est une technologie اللي très très ancienne mais toujours يعني حاليا مازال كنستعملوا هاد لا تكنولوجي Ethernet. هاد لا تكنولوجي Ethernet كتستعمل انواع ديال لي كابل في لا ترانسميسيون ديال لي دوني دون لي ريزو. هاد لي كابل عندهم سميات كنسميهم مثلا عندنا بيان سور الريزو القديم كان تيستعمل الكابل اللي كيتسمى 10 بي 5 بيان سور ابري جا من بعدو 10 بي 2 10 بي تي 100 بي تي دونك بيان سور هاد الاسماء هادو يعني شنو تيعنيو وكيفاش ممكن نقراوهم دونك سي تري تري امبورطون بغيتكم دابا تركزوا معايا باش نفهموا هاد السميات ديال الانواع ديال لي كابل شنو المعنى ديال 10 بي 2 يعني كابل كنسميوه 10 بي 2 كابل كنسميوه 10 بي تي كابل كنسميوه مثلا 10 بي 2 اون فوا تقرا هذا الاسم خصك تعرف حتى اش من نوع ديال الكابل وشنو هي لي زانفورماسيون اللي كيمكن لك تكوليكتي من هاد السميه ديال الكابل سي تري امبورطون اي اون فا اكسبليكي سا انتبهوا معايا مزيان فوالا دونك اذا الا خدينا اي اسم من هادو غتلاحظوا بانه دائما تيتكتب في هاد لا فورم ديال اكس يعني واحد الرقم هنا وكتبع بي وكيتبعها واحد يا اما رقم اخر يا اما كاركتير اذا هاد ايكغيك غادي تكون يا اما رقم بحال هنا مثلا جوج او لا غتكون كاركتير بحال هنا مثلا عندنا تي صافي مزيان اش كتعني دابا غنحاولوا نكسبليكيو كل يعني بارتي في هاد السميه ديال الكابل شنو كنقصدوا باكس وشنو كتريبريزونتي اشنو كنقصدوا بهاد بي كيس كيل ريبريزونت وشنو كنقصدوا بهاد الحرف الاخر كاركتير الاخر او لو نيميرو الاخر اللي بيان سور في السميه ديال لو كابل مزيان اذا افترضوا اي نو كياخذ هاد الفورما هادو كما كتلاحظوا لي نو خدا هاد لا فورم اكس بي ايكغيك سولي دو لا فاسون سويفونت الوغ اش كنقصدوا بهاد بي دونك بي سي موديلاسيون دو باز دونك لا موديلاسيون دو باز دائما بي سي لا موديلاسيون دو باز اللي مستعمله اوكي مزيان شنو نقصدو بهاد الاكس الوغ اكس سي لا بوند باسونت ديال الريزو ودائما لا بوند باسونت كتكون ان ميجا بيت باغ سكوند او لا بالهرتز كما ديجا قلنا يعني شحال من ميجا بيت في الثانيه اذا ملي كنقولوا مثلا هذا الكابل عندنا فيه 10 بي جوج اذا بي قلنا سي لا باز دو موديلاسيون شحال لا بوند باسون ديال هذا الكابل غتقول لي استاذ 10 اشنو ميجا بيت باغ سكوند مزيان الا قلت لك مثلا هنا 10 بي جوج غنقول لك شحال لا بوند باسون ديال هذا الكابل غتقول لي 100 يعني هاد الكابل لا بوند باسون ديالو هي 100 ميجا بيت باغ سكوند 100 ميجا بيت باغ سكوند
اوكي. اذا توجور هذا لو بروميير نيميرو دائما راه تيبين لينا لا بوند باسونت ديال الكابل، وهاد بي كتعني دائما باز دو موديلاسيون ولا لا موديلاسيون دو باز. اوكي مزيان. بقى لينا دابا باش نكملوا باش نفهموا مزيان، بقى لينا هاد إيكغيك. إذا هاد إيكغيك ديفيني دونك إيكغيك فوالا ديفيني لو تيب دي كابل إيتيليزي. يعني هاد إيكغيك هي اللي كتبين لينا اش من تيب ديال الكابل حنا مستعملين. مزيان. إذا لاحظوا بأن هاد إيكغيك مرة كتكون رقم شيفر، بارفوا كنلقاو كاركتير. دونك اشنو كنقصدوا بشيفر؟ الا كان هنا جوج اولا ممكن يكون كما كتلاحظوا في هذا ليكزامبل 5. ici dans cet exemple on a y représenté par 2, dans cet exemple y représenté par t, dans cet exemple y représenté par f. alors الى لقينا مثلا y هي 5 بحال هذا ليكزامبل. Bien sûr, ça, c'est un câble coaxial. Il y a le type de câble, c'est câble coaxial. Et on va voir après, bien sûr, c'est câble coaxial. C'est quoi câble coaxial? Et là, câble coaxial, tout simplement, هو الشكل ديالو بحال الشكل ديال الكابل ديال لونتين دو تيليفزيون. عرفتوا الكابل ديال لونتين ديال التلفزيون بحال هذاك الشكل، هذاك كنسميوه كابل كواكسيال. اوكي. بيان سور غير هنا هذا الكابل كواكسيال اللي كان قديم كان الديامتر ديالو يعني كان غليظ 1.5 سنتيمتر دو ديامتر كيتسمى لو غرو ايثرنت. دونك بحال الشكل ديال الكابل ديال لونتين ديال التلفزيون. اوكي. ولكن غليظ يعني الديامتر ديالو 1.7 سنتيمتر. اون فوا فواغ الكولور ديالو كان جون كان صفر اكسيتيرا. دونك حنا بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال هذا الكابل حنا غادي ندرسوه دابا مباشره ابخي. مزيان. دونك الا لقينا دابا إيكغيك لقينا فيها جوج. الوغ جوج اش من نوع ديال الكابل؟ دائما سي كابل كواكسيال، ولكن هذا الكابل كواكسيال غير رقيق. لاحظوا الديامتر ديالو 0.5 سنتيمتر، اذا رق من هذا. والكولور ديالو اون فوا تيكون نوار وكيتسمى فوالا دو ايثرنت فين اولا لو تشيبرنت. هو تقريبا الديامتر ديالو بحال يعني هذا هو الشكل ديالو بحال مباشره بحال لونتين ديال التلفزيون يعني في الديامتر في كل شيء. هاد لونتين اللي كاين دابا حاليا اللي كتستعمل في الفيزا ديالكم لونتين ديال التلفزيون تقريبا في هذاك الديامتر. هذاك كيتسمى كابل كواكسيال. دونك 10 بي 2 10 بي جوج. يعني لا بوند باسون ديالو 10 ميجا بيت بار سكوند باز دو موديلاسيون وجوج كتعني بان كابل كواكسيال الكولور ديالو نوار الديامتر ديالو 0.5 سنتيمتر دو ديامتر، ولا اللي كيتسمى كما قلنا فين ايثرنت ايثرنت فين او بيان تشيبرنت. والاخر قلنا الكولور ديالو صفر كان غليظ دونك كيتسمى لو غرو ايثرنت الديامتر ديالو 1.7 سنتيمتر دو ديامتر فوالا وكنرمزوا ليه ايكغيك باش ب 5 لو شيفر 5. مزيان. واخا استاذ الا كانت عندنا هنا التي، الوغ الا كانت التي هنا نوع اخر ديال لي كابل اللي هو حاليا كنستعملو كيتسمى لو بير تورسادي. لو بير تورسادي on va voir après هاد لو بير تورسادي هو اللي كنشوفو دابا في لي كابل اللي عندنا ديال الريزو. هذا كيتسموا لي بير تورسادي. وعلاش سميناهم لي بير تورسادي؟ لان كل جوج ديال الخيوط يعني ان بير تيكونوا ملويين على بعضياتهم تورسادي يعني ملويين على بعضياتهم. كل جوج ديال الخيوط ملويين على بعضياتهم هذا سميناه بير تورسادي. دونك على اي حنا غادي ندويو عليه دابا اون ديتاي. والكابل كواكسيال كما قلت لكم فوالا كابل كواكسيال يعني بحال الشكل ديال لونتين ديال التلفزيون. كتعرفوا تيكون واحد البلانداج اكسترن وتيكون عندنا واحد السلوكه هنا بحال الشبكه. اوكي. وتيكون بيان سور واحد البلانداج اخر بلاستيك اخرى وسط تيكون دايز واحد السلك اخر ديال النحاس اللي قلنا كيتسمى لام. دونك من بعد حنا غنشوفوا لا ستركتور ديال البير ديال الكابل كواكسيال اللي قلنا كيشبه لونتين ديال التلفزيون. دونك كتعرفوه كاملين. مزيان. دونك حنا هذا الشيء ابخي اون فا ايتيدي صح هاد لي تيب ديال لي كابل. اذا نبقاو حنا دابا غير نفهموا هاد لي نو ديال لي كابل المعنى ديالهم. اذا قلنا الا لقينا التي راه كنقصدوا به سي بير تورسادي النوع ديال الكابل بير تورسادي. وانا وريتكم الشكل ديال البير تورسادي كيفاش تيكون. واخا الا لقينا دابا استاذ اف يعني بلاصه الايكغيك كاين عندنا اف. اف كتعني فيبر اوبتيك. يعني هذا الكابل هو نوع ديال لي فيبر اوبتيك. كنظن كتعرفوا لي فيبر اوبتيك دابا حاليا هما اللي كيتستعملوا في الريزو. دونك اون فوا بيان سور من بعد لي فيبر اوبتيك فوالا. دونك هادو هما لي فيبر اوبتيك. دونك تيكونوا بحال بزاف ديال لي فيبر. اوكي. ولكن ما كيدوزوش لنا الضوء هنا كيدوزو لنا لا ليميير. صافي لا ليميير لازير.
إذا بيان سور هما السرعة ديالهم عالية، هما دابا حاليًا اللي كيتستعملوا يعني في لي ريزو دابا الجداد كنسمعوا لي فيبر أوبتيك. أوكي، دونك هاد لي كونيكتور ديالهم حنا غنشوفوا لي كونيكتور ديال الفيبر أوبتيك والأنواع ديال لي فيبر أوبتيك اللي كاينين. أوكي، دونك صا غادي نوصلوا ليه أبخي. إذا أنا بغيتكم دابا تركزوا معايا، دوك كنظن دابا وليتوا فاهمين، فهمتوا شنو تنقصدوا بهاد يعني الأنواع ديال لي كابل. إذا اللي قلت لك أنا مثلًا راه الريزو ديالي كنستعمل فيه واحد الكابل من نوع 10B2 صافي فهمتي بأن مادام عندك 10 هنا دونك عرفوا أنت بأن هاد الكابل لا bande passante ديالو هي 10 ميجابيت par seconde base de modulation ou bien modulation de base. وملي كتشوف هنا جوج كتعرفوا بانه راه كابل كواكسيال يعني كيشبه لونتين ديال التلفزيون. اوكي، وهذا جوج بان الديامتر ديالو 0.5 سنتيمتر. اوكي، والكولور ديالو كيكون نوار اون جينيرال وبيان سور نوار او بيان بلون، مي اون جينيرال في الريزو تيكون نوار. فوالا، وايثرنت فين كنسميو ايثرنت فين. ولا لقيتي يعني 10 بي 5 غتعرف بان هذا كابل توجور مادام كاينه 5 اذا سي ان كابل كواكسيال. اوكي، كاتيجوري 5. اوكي، هذا الكابل كواكسيال تيكون كيتسمى الكرو ايثرنت. اللون ديالو قلنا كيكون صفر جون، والديامتر ديالو تيكون 1.7 سنتيمتر دو ديامتر. بويسك عنده 10 هنا في بلاصه اكس يعني في لابارتي الاولى عندنا 10، بمعنى لا بوند باسونت ديال هذا الكابل هي 10 ميجا بيت بار سكوند. كنظن واضح. الا لقينا مثلا كابل السميه ديالو في هذا الشكل هذا 10 بي تي، اذا قلنا هذا الكابل باز دو موديلاسيون توجور لا بوند باسونت ديال هذا الكابل هي 10 ميجا بيت بار سكوند. بويسك عندنا هنا تي دونك سي بير تورسادي، اذا هذا نوع اخر ديال لي كابل مختلف على الكابل كواكسيال، سي بير تورسادي. وانا وريتكم لا فورم ديال بير تورساتي. ولا لقينا مثلا يعني بلاصه هاد يعني الشيفر الاخير لقينا بلاصه تي لقينا كاينه اف، بحال مثلا اكس اكس مثلا لقينا هنا مثلا افترضوا عندنا 100 مثلا 100 اكس هنا معوضه ب 100 بي اف. اذا غتقولوا لي لا بوند باسون ديالو 100، اذا 100 ميجا بيت بار سكوند باز دو موديلاسيون. و اف كتعني بان هذا الكابل النوع ديالو فيبر اوبتيك. صافي كنظن واضح، فهمتوا كيفاش تقراو. مساله اخرى غادي نضيفها لكم هنا تعقلوا عليها مزيان حتى هي راه تري تري امبورطونت، وهو يمكن لي نعرف الطول ماكسيموم ديال الخيط اللي نقدر نستعمل من هادو. الوغ الا لقيتي 5 دائما كتشد هذا الرقم وكتضربو في 100 باش تعرف لا لونغور ماكس ديال الكابل، يعني شحال يمكن ليا نستعمل في الطول ديال الكابل ماكسيموم. الا درتي كثر لي زانفورماسيون ما تيمشيوش. كتشد هاد 5 وكتضربها في 100 شحال كتعطيك؟ كتعطيك 500. اذا ماكسيموم لا لونغور ديال هاد الكابل، لا لونغور ماكس اللي نقدروا نستعملوا في ان سيغمون ديال الريزو هو 500 متر، 500 متر. مفهوم؟ واخا الا قلت لكم دابا هذا الكابل دي باز 2 شحال نقدروا نديروا في الماكسيموم ديال الطول ديال الكابل، غتقول لي غنشدوا هذيك جوج غنضربوها في 100 ياك 2 فوا 100 كتعطينا 200 متر. اذا 200 متر بيان سور اللي نقدروا نديروا ماكسيموم في الطول ديال هذا الكابل. اون فا فوار سا ابري بان هاد 200 متر سي تيوريك، مي في لا براتيك ما كنفوتوش تقريبا ماشي ما كنوصلوش 200 متر، تقريبا 100 185 متر 185 متر اكزاكتومون في لا براتيك. مي حنا بيان سور تيوريكمون كتعطينا 200 متر. واخا غتقول لي استاذ هنا عندي التي كيفاش غندير؟ دائما بالنسبه للتي غادي تشوفوا بالنسبه يعني البير تورسادي على حسب الكاتيجوري ديالو تيمكن يوصل حتى ل 100 متر. 100 متر دائما التي تكون 100 متر. مي اون فوار على حسب الكاتيجوري ديال الكابل. من بعد راه غادي نوريكم واحد الطابلو كيريزيم يعني شحال ماكسيموم ديال الطول اللي تقدروا تستعملوا في الكابل بالنسبه للبير تورسادي. وبالنسبه للفيبر اوبتيك حتى هو نفس الشيء، تيختلف على حسب النوع ديال الفيبر اوبتيك، واش مونومود او لا ميتي مود. وهاد الامور هذه مازال غنشرحوها ابري. دونك هنا من بعد غنوصلوا لهاد النقطه بالنسبه للطول ماكسيموم اللي نقدروا نديروا بالنسبه للبير تورسادي وبالنسبه للفيبر اوبتيك. صافي كنظن واضحه، قلعوا على هذه المسائل مزيان. اوكي تري بيان. اذا غندوزو دابا نديرو دراسه، دونك غنحاولوا ندرسوا دابا بيان سور هاد لي تيب ديال لي كابل، يعني البير تورسادي. شنو هما لي تيب ديال لي بير تورسادي؟ اس تي بي، يو تي بي، لي تيب ديال الكابلاج كيفاش لي كاتيجوري ديالو، كيفاش ممكن نبرونشيو هاد لي كابل يعني لي نورم
bien sûr, câble normal ou bien direct, croisé, comment كيفاش كنديروا هاد الbranchement et cetera. فين كيمكن نستعملوا هاد الtype de câble. OK. Les paires torsadées, les types de câblage, bien sûr des bases 5, les شفنا comment brancher هاد les câbles, bien sûr les appareils utilisés, comment brancher des appareils et cetera. Des bases 2, technologie des bases 2 et voilà les différents types de connecteurs, voilà et etc. Et bien sûr après on va voir il y a si vous voulez, les transmissions sans fil et les types de transmission sans fil, c'est que l'infrarouge, le Bluetooth, le Wi-Fi et tout ça. Donc, je vais laisser tout ça, bien sûr, jusqu'à la séance, bien sûr, prochaine de mercredi. On va essayer d'expliquer, bien sûr, les différentes catégories de câbles, bien sûr, de transmission. Voilà, donc, bien sûr, on va arrêter là, voilà, pour stopper la séance. Et je laisse ça, bien sûr, jusqu'au mercredi, Inch'Allah, où on va expliquer tout ça. Voilà, donc, نتمنى donc تكونوا استفدتوا bien sûr la séance ديال اليوم. فهمتوا لي هادشي مزيان. Prenez des notes, bien sûr, donc toujours. Donc, lire la vidéo, قراو la vidéo en même temps, وقفوا في كل مرة كتوقفوا كتاخدوا دي نوت. دونك أنا مابغيتش نكثر عليكم بزاف باش يمكن لكم تاسيميليو لي هادشي تفهموا ليا مزيان، باش يمكن تكونوا مستعدين إن شاء الله للسيونس الجاية، نكونوا ديجا هادشي فهمناه. أوكي، خديتوا دي نوت باش يمكننا ندوزو اون فا سي فولي ديتايي كل تيب ديال الكابل من هادو اللي شفنا اليوم. دي باس 5 بوحدو بيان سور، كيفاش هذيك لا تكنولوجي دي باس 5، الطوبولوجي ريزو اللي كتستعمل، كيفاش كنا كنبرونشيو لي بي سي مع الكابل، يعني هذيك التكنولوجي نفهموها مزيان. ابخي اون فا باسي بيان سور، هذه هي اقدم تكنولوجي، هي اللي كانت كتستعمل، اللي كتسمى تكنولوجي ايثرنت القديمه، كانت كتستعمل هذا النوع ديال دي باز 5 في لا توبولوجي ان بيس. اون فا اكسبليكي سا. ابخي تبعات هاد دي باز 2 حتى هي كيفاش الطريقه كيفاش كنا كنبرونشيو فيها لي بي سي وشنو هو الماتيريال اوتيليزي تو سا في هاد لا توبولوجي الثانيه اون بيس توجور. وبالنسبه للتوبولوجي اللي حاليا اللي كتستعمل، اللي كتسمى اون ايطوال، اللي هي حاليا كنلقاوها في اليسار ديال الريزو، اللي كتستعمل نوع اخر ديال لي كابل اللي قلنا هو دي باز، هو لو بير تورسادي ياك. اوكي. بيان سور حتى هو كيفاش البرونشمون ديال هذيك لي بير تورسادي، وكيفاش يمكن نستعملوا كابلاج، واش ديريكت او لا كروازي، وكيفاش كنصاوبوا هذيك لي كابل، شنو هما لي زاباراي اللي كنستعملوا باش نصاوبوا لي كابل. تو سا هادشي غنحاولوا نشرحوا ان شاء الله في لا سيونس الجايه. لا ميم شوز بوغ لي فيبر اوبتيك اللي هي التكنولوجي دابا حاليا جديده. اوكي، بالنسبه للترانسميسيون ديال لي ريزو، توجور فيليير اللي كنستعملوا الخيط. فوالا، وغندويو على حتى لي تكنولوجي اللي هما سون فيل كما قلت لكم، بحال الانفراروج، شنو هما لي زافونتاج لي زانكونفينيون، بلوتوث، فوالا، sans fil, réseau Wi-Fi, voilà, etc. Tout ça, on va le voir, Inch'Allah, pour la prochaine fois. Donc, merci pour votre attention et à la prochaine, Inch'Allah.